بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد أنور من قناة شاهد وتعلم مع الجرجاوي. في الفيديو ده إن شاء الله معانا محضرة طعام 2 في 1. ماركة تورنادو. زي ما تلاحظوا مجموعة التروس فكة من بعضها. هنفك الثلاث مسامير بتوع قاعدة الشاسيه ونشوفوا المسامير فكة ليه. أنا طبعا فاكك الغطا ومجهزه، وزي ما حضراتكم ملاحظين ان الموتور مفكوك من قاعدة التروس. هنفك الثلاث مسامير اللي ماسكين قاعدة التروس مع شاسيه الخلاط، ونفحص مجموعة التروس، وبرضو لو سليمة نحاول نثبت مساميرها من جديد. زي ما تلاحظوا حضراتكم الموتور طبعا اطرافه كلها متجنطه، فانا مرضتش افك الاطراف. زي ما تلاحظوا بعد ما شلت الوش اللي مغطي مجموعه التروس، نلاحظ ان المسامير اللي ماسكه القاعده بتاعه مجموعه التروس مع الموتور مفكوكه. طبعا عشان نفك ونثبت من جديد لازم افك الكاوتشه اللي من فوق الخاصه بالدورج بتاع الخلاط او الدورج بتاع تجهيز العصاية. طبعا عشان افكها فيها صامولة، مش بتبقى مطبوخة مثلا زي الكاوتش التاني معاها، لا الصامولة دي حرة الحركة. فعشان افكها هنا لازم مثلا افكها بطريقتي. لو هي ماسكة جامد طبعا انا فكيت الغطا اللي مغطيها، واحاول ادج عليها بحاجة رفيعة اتجاه الربط، لان الصامولة دي يعتبر سن شمال. عشان افكها هنا لازم اربط شمال عشان يفك السن. طبعا الفك مش هينفع معاي، لان لازم امسك طبعا بجلابة او بنزة من تحت، وبرضو بمسك ببنزة من فوق. فانا طبعا دجيت عليها عشان اخففها شوية وافكها بالببة زي ما حضراتكم شايفين. ففكت معايا يعني بعد ما اديتها خبطتين بالمفك. السن طبعا شمال، السن الرباط الصامولة دي شمال، فعشان افك لازم اربط يمين. عشان افك السن لازم اربط يمين عشان يتفك معاي السن، واسحب الجلبة طبعا بتاعت الدورة زي ما حضراتكم شايفين. وهتبقى مجموعة التروس تطلع معاي بكل سهولة. يعني انا لو رفعت مجموعة التروس هتطلع معاي بكل سهولة. هتظهر تحتيها طبعا مكان الاربع مسامير اللي بيثبتوا قاعدة التروس مع الموتور. زي ما حضراتكم شايفين 4 مسامير يعتبر مفكوكة. طب ايه اللي بيفك الاربع مسامير دول، او ايه اللي بيفك المسامير من الموتور؟ طبعا زيادة الحمل على مجموعة الكبة. انك لما تحط فيها حاجة طبعا في بداية التشغيل بتدي لها هزة. مرة واتنين وتلاتة طبعا بتفك لك مجموعة المسامير دي، وبالذات كمان لما يكون المسامير مش متجمعة كويس. طبعا احنا جمعنا المسامير وهنشيكوا على مجموعة التروس نشوف فيها تروس سليمة بايظة ولا لا. لو فيها تروس بايظة نغيرها، لو ما فيهاش تروس بايظة طبعا ننظف التروس ونحاول نشحم التروس من جديد. طبعا انا جايب فرشة سنان عشان تخش في المسافات الضيقة عشان اعرف انظف بيها بواقي الأطعمة والرواسب اللي بتبقى على مجموعة التروس. طبعا دي بتعمل برضو يعني عامل اساسي برضو في الحمل على ايه، على الموتور ومحضرة الطعام. وهي برضو بتأثر برضو على ايه، فك المسامير من مكانها. لان طبعا المسامير دي ملهاش طبعا صواميل زنج او ورق زنج عشان تثبتها في مكانها، عشان مفيش مجال انك انت تحط وردة تحتها. فطبعا انا بنضف مجموعة التروس زي ما حضراتكم شايفين عشان ما يبقاش فيه اي حاجة عاملة فرملة بين الترس واخوه. وبرضو ده غطا مجموعة التروس برضو لازم انضفه كويس، لان التروس طبعا ايه بتتحرك جواه. زي ما حضراتكم شايفين انضف جيد كويس المجاري بتاعت الترس نفسه الداخلي بتاع الغطا، واعيد تشحيمه من جديد. زي ما حضراتكم شايفين اهم حاجة قبل التكفيل عنصر النظافة يا جماعة. اهم حاجة النظافة، ما بقاش فيه اي حاجة مكان الترس عشان ما تعمليش عائق مع التروس الاخرى. اجيب مجموعة التروس طبعا واعيد تشحيمها من جديد
عشان الترس ده طبعا الجزء اللي انا بشحمه ده هو اللي بيتحرك مع غطا التروس اللي احنا منضفينه من شوية. احاول اأكد على التشحيم كويس عشان يبقى فيه ليونة في الحركة مع الترس مع الجزء اللي بيغطي مجموعة التروس. زي ما حضراتكم شايفين حتة شحم يعني يعني شحم بسيط، يعني مش هفضل علبة الشحم كله عليه، حاجة بسيطة خالص، لأن طبعا مع الشغل ده الشحم ده بينطر من مكانه، بيتبقى الحاجات البسيطة اللي بتمليلي الفراغ بتاع الترس. يعني التشحيم مش بالكترة يا جماعة، التشحيم بكمية الشحم اللي بتبقى موجودة على الترس. وأبدأ أجمع مجموعة التروس مع الوش اللي بيغطيهم مع القاعدة اللي على الموتور. كده أنا جمعت مجموعة التروس في الغطا بتاعها، وابدا اجمع الغطا بتاع مجموعة التروس على كرسي اللي متثبت على الموتور. قبل ما اثبت يا جماعة اشحم برضو الترس المعدن اللي متركب على اكس الموتور نفسه، لان ده طبعا بيتجمع عليه مجموعة التروس اللي بتتكون من الثلاث تروس والغطا بتاعهم. ابدا اسنطر طبعا المجموعه مع الكرسي بتاع التروس عشان اثبت الثلاث مسامير اللي انا فاككهم بتوع وش التروس. احنا ثبتنا خلاص الثلاث مسامير بتوع القاعده بتاعت التروس، دلوقتي احنا هنثبت الثلاث مسامير بتوع الوش اللي بيجمع مجموعه التروس مع الكرسي. زي ما هتلاحظوا يا جماعه انا سنطرت وثبت المكان، وده يعتبر المزراب بتاع السوائل اللي بتوجع جوه الموتور، بتنزل بتتصفى جنب الموتور يعني ده بيحمي الموتور من نزول السوائل لو كان الشفشف او الدورج بتاعي بينزل ميه. ابدا اجمع المسامير طبعا اللي بتجمع الوش مع الكرسي بتاع التروس، واتاكد من تمام التربيط عشان ما يبقاش فيه ليونة زيادة عن اللزوم، او في الحركة بتاعت مجموعة التروس، ما يبقاش فيه لبة في مجموعة التروس. احاول اتاكد من التثبيت جيد للثلاث مسامير بتوع وش التروس مع كرسي التروس. زي ما حضراتكم شايفين يعني حاجات بسيطة بس عايزة تركيز. زي ما قلنا لازم الفن المبتدئ يا جماعة يركز في كل صغيرة قبل الكبيرة. أبدأ أجمع طبعا زي ما حضراتكم شايفين وأربط المسامير جيدا، وأنزل بمجموعة التروس مع الموتور عشان أثبتها في الشاسيه بتاع الخلاط. طبعا زي ما قلنا احنا في اول الفيديو ده خلاط او محضرة طعام 2 في 1، يعني يعتبر دورج عصير ودورج للكبة او وعاء للكبة. اثبت الثلاث مسامير او اربط الجمع او اجمع الثلاث مسامير بتوع كرسي مجموعة التروس مع الشاسيه زي ما حضراتكم شايفين، واتأكد ان هم ربطوا في مكانهم والمجموعة اتسنطرت كويس في مكانها عشان ما يبقاش برضو يبقى شد السلك بتاع الموتور. زي ما هتلاحظوا ان كل حاجة في مكانها زي ما هي متثبتة، حتى المسامير برضو بالطبع بتاعها او بتطبيعة المصنع بتاعتها. انا مرضتش افك الاطراف بتاعة الموتور واطلعه بره، لان كل الاطراف يعتبر متجنطة مش ترامل. لو ترامل هتسهل معايا ان انا اطلع بالموتور واشتغل فيه براحتي بره. زي ما حضراتكم شايفين بعيد تجميع المسامير او باكد على تجميع المسامير بتاعه الموتور. زي ما تلاحظوا الموتور كده طبعا ثبت معاي. ابدا بقى اربط الكاوتشه بتاعه الدورج اللي بتشغل لي الدورج، اللي بتتحكم في شغل الدورج، اثبتها واسنطر الصاموله والف الاكس من تحت. الف الاكس شمال شمال يا جماعه عشان يربط. احنا قلنا الفك يمين والرباط شمال لان الصامولة دي سن شمال. زي ما هتلاحظوا انا بلف شمال عشان اثبت الصامولة، وبعد ما اثبتها جيدا الفها واكد عليها واجمد الرباط عليه. بعد كده بنزل بالمروحة طبعا الصغيرة اللي بتديني تبريد على الموتور اثناء التشغيل. كده الموتور ثبت معاي تمام 100%، مفيش اي مشاكل ومفيش اي اهتزاز.
اجمع بقى طبعا الكابل بتاعي في مكانه، وانزل بغطا الوش، بغطا الموتور، غطا القاعدة بتاعت الموتور، عشان ايه اجمع الثلاث مسامير بعد السنترة، سنترة مكانهم بالظبط. زي ما حضراتكم شايفين اربط الثلاث مسامير واكد على رباطهم. يا جماعة اهم حاجة الرباط الجيد، لان يعتبر ضعف الرباط ده هو اللي بيأثر ان المجموعة تفك من بعضيها. هنزل طبعا بالغطا اللي على جلد الكاوتش اللي بتحميه لي الصامولة، او بتداري الصامولة عشان ما يبقاش فيها، ما ينزلش فيها مية او تعمل صدى. جينا لمرحلة التجربة. طبعا في سويتش امان، انا بضغط على السويتش عشان طبعا اشغل الموتور. زي ما حضراتكم شايفين الموتور كده تمام، مفيش اي مشاكل معانا. وبكده ان شاء الله نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ومفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.